السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. النهاردة جاية لكم فيديو جديد وحاجة جميلة جدا، وإن شاء الله هتتعلموا منها وتستفادوا. يلا بينا نبدأ. النهاردة هعلمكم ازاي تخلوا التليفون يعمل زي ما انا هعمل دلوقتي. انا دلوقتي الجزء التاني. هشيل دلوقتي الشاحن من التليفون. هيقول لي ايه؟ هخليه يعمل زي كده. حط التليفون في الشاحن يا متخلف. انا دلوقتي هحط الشاحن هحط الشاحن في الموبايل. خلاص شكرا يا قمر. كده احنا عايزين نتعلم كده. انتوا بقى ده الجزء التاني، لان في ناس كتير ما عرفتش تعملها. هندوس على علامة الزائد اللي فوق دي، هندوس على متصل. هي متصل شغالة اصلا. النص الى الكلام هتكتبوا بقى اللي انتوا عايزينه. شكرا يا قمر. هندوس هنا، هندوس موافق. هندوس بقى فين؟ هندوس على علامة الزائد تاني، هندوس انقطاع الاتصال، هندوس على النص الى الكلام، هنكتب حط التليفون في الشاحن يا متخلف. هنعملها كده. لما حد يجي يشيل تليفونك من الشاحن، فانت هتعرف بكل بساطة اللي هو شاله من الشاحن بالبرنامج ده. البرنامج ده هسيب لكم اسمه في الكومنتات. ومع السلامة.